راح تستانس لو ما تصد. الطري بالانبار. 40 كيلو 40. الله اكبر. القش حوتي عرفته؟ خفت منه يعصب يقول لي وخر. صيده صيد الحوت صيد الحوت. فائدة البدي. ان شاء الله حوش. لا بصعد وانام صح؟ لا سوري تبي اوكلك بعد. ما كان مدرب عليها يعني. والله عجبني والله. نقلبهم؟ اي بس اقلبهم اي. خاف يتسلق. خليهم هناك. ايوه سلام. نقول السلام عليكم، يعطيكم العافية. هلا بالمله. السلام ورحمة الله. من تشوفون الملة طبعا معناته في بحر. الله حيو. شو الصيد اليوم؟ هني داخل. ها الملة؟ هلا بالحبيب. شو الصيد اليوم؟ عليكم السلام ورحمة الله. هلا والله. السلام ورحمة الله وبركاته. والله ما ادري الشباب اللي طلعوا امس الصراحة ما يبشرون بالخير. لا بالعكس صادوا خير امس، بس إيه. مكانهم شوي بعيد. ها؟ مكانهم بعيد اي والله. إيه. فاحنا نروح مكان قريب وان شاء الله صيد شيء. قريب ان شاء الله صيد شيء. يا رب. بس اهم شيء صراحة انك ما تطلع عشان تصيد، هذه نقطة مهمة. اهم شيء تطلع انك تستانس. عدل. نعم. تطلع عشان تصيد وما تصيد ضيق خلقك. صح. تطلع عشان تستانس راح تستانس لو ما تصيد. اي والله. هذه نقطة مهمة. يا رب. انك انت تحاتي تصيد ولا ما تصيد، احنا طالعين نستانس. صدنا صد، ما صدنا مستانسين مستانسين. ما صدنا. ابو رجيب يلا حيو. السلام عليكم. بالمبارك بالمبارك بالمبارك. الله حي الله حي. اليوم طلعتنا ويا ابو رجيب. طيب يعطيك العافية ابو رجيب. يعطيك العافية، شلونك؟ حياك يسلمك. عسى الله يبارك لك بالطراد يا رب. عندك شهر؟ ايه عاش الملة. موجود. طراد قطري بالانبار 32 قدم، عسى الله يبارك له. مسدساتي شلون حطوا بالشمس؟ حطها تحت كله واحد سوا. ما حطها بالشمس انت؟ حطها ورا كله واحد. ما قاعد يحط بالشمس. يخاف على السيور. يلا نحطها ورا عادي. تبي داخل؟ حمد السلام عليكم. هني ما كيف. بسم الله. هني ممكن. يلا وينك؟ انا حاليا عند مصافط مسافة. مصافط شنو؟ يلا تعال ليش داخل؟ توكلنا على الله وما ننسى. اول شيء السلام عليكم. ابو علام حمد الكندري. ما كان كذي، يمكن اللي يذكره ما كان كذي، كان كذي، كان امتن مني بوايد، بس هو سوى شيء. بدلنا الادوار. هلا بالشيخ. هلا بالحبيب. يعطيك العافية. الله يعافيك. شلونك؟ طيب ان شاء الله. توكلنا على الله وما ننسى دعاء الركوب. بسم الله الحمد لله سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وانا الى ربنا لمنقلبون. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. سبحانك اللهم اني ظلمت نفسي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. عسى الله يسمح دربنا ونتونس بالطلعه هذه ونصيد صيد طيب باذن الله ونرجع بالسلامة، هذا اهم شيء. دعواتكم. يا هلا بالشباب. بنقول احسب حساب حق الطوال شوية لان المظلة. اي المظلة مو مضبطها. ها؟ غلطته. سعود الرجيب، ابو رجيب، محمد البلوشي، ابو وليد، ابو علام، محمد الكندري. عسى الله يوفقنا يا رب. وصلنا يا رب لك الحمد، وان شاء الله الحين نذهب شغلنا بس ونلبس هدومنا زعانفنا وشغل الغوص ونبلش. ما ننسى كالعادة اول ما نوصل المكان نقول دعاء المكان، اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. عسى الله يوفقنا وياكم يا رب. عاش الملة. عاش من قال. بالعافية. عاش ابو علام. هلا بالحبيب. شغلك تكييف؟ يعطيك العافية ناخذه. الله يعافيك، حياك الله. هلا هلا. يا بعد عمري يا بعد عمري. شوف دلع يا دلك كذي نفسي. ما في والله ما في، عمرهم ما حد سواها في السوالف. الله يعطيك العافية ابو رجيب. حبيبي. ها يا الربع. ها اول drift فيه شيء؟ الريس وينه؟ حلو. مو سيء لهناك. قول بسم الله. بسم الله. يا حلو البراد. والله يا الجرة. كان والله بينك وبينها يمكن 4 متر. قافل تفق. اي والله. يلا خيره. ما ادري منو قافله والله، انا ما اقفله ما اجيسه. اي والله كان مقفول. خيره خيره. اللي مو مكتوب عسر. اي. هذه اللحقة اللخمة ها؟ تحسفت. انا كنت اطيق لايبه صغيرة وايد ختوة لي. ادري صغيرة والله، بس طلعت ما تطوف شيء معلم. ها 40 كيلو، 40 كيلو، كفو كفو، 45 كيلو، 4 لا لا لا، دير بالك دير بالك. ما حد قال ايش الحين. ما انت ما تصعد هذه، ما تصعد. بطل الباب قطع. عاش ما شاء الله. شنو قال؟ شفتها سوت كذي. احلف والله. واضحة؟ اي واضحة. يلا سويشتك اذتني تكفى. صدق عاش، ترى هي اللي جابتها. احلف. عفوا عليك، كان عنده صح؟ راحت. اقول لك صدق عاد كانت واحدة قدامها اكبر منها بشوية، قلت ها اطمع طبعا وايد فلت. قلت يبا. بس قاعد الملة. والله اخر الموسم، بس الحمد لله الحمد لله، اللهم لك الحمد. استانسنا والله الموسم، صدنا وايد. الحين كذي يعني كل هذه لا تفسد. اي اللهم لك، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. والله على هالنعم نحتاج بس حمد وشكر، بس فوق هذا مقصرين، الله المستعان. حلوة ايوه، لزقت في التفق بدزها كان ارميها ما ماتت. نشيطه. اللهم لك الحمد. هذه على قولتهم اول فترة بالغوص اليوم، الحمد لله يا رب صدنا صيد حلو، ايدام طيب. الحين نوقف ان شاء الله نصلي العصر ونرد نكمل. صيدنا شنو؟ صيدنا حلوة يو، كان صغار حلوين. تعال خلينا نشوف جنعتك، تعال وينها؟ ما تبين اصلا، ما تبين. ها بينها مكبر. ها ان شاء الله ان شاء الله يا حليل زين والله. وين باجيها هذه؟ زين على الاقل صعدت شنو؟ اي صح. شو مسوي انت؟ جايب كيس ثلج؟ لا جبت والله، جبت حلوايه ما ادري هذه ما ادري هذه. زين صدت واحدة ما عليك كاهي. شوف حتى طاقها على راسها ولا ماتت. لا اله الا الله، اشهد ان محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله اكبر الله اكبر، لا اله الا الله، الله أكبر، سمع الله لمن حمده، الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. بس وقفت المايه، وقفت. تقبل الله شيخ. ها نكمل غوص؟ يلا بسم الله. يلا بسم الله. لا عجبني والله السكن، والله عجبني السكن. كلينا ربعه وقطينا الباقي. صدق والله. بس هذا ما ادري عود كان ب 40. انا ابو 22، هذا 20 22. والله زين لذيذ. ليش ما نازلنا اسود والزفر والله هذا اللي اكلناه. لا اللي اكلناه لحمته بيضة الصراحة لذيذ، وانا مو بروحي يعني. ولد اوادم عيل. ها ولد عائلة، ولد عائلة. اللي انا لا 40 ماكو شيء حلو ترى. ماكو شيء حلو 40 كيلو. يلا نقول بسم الله. الا ابو حمود. شوف اكلت واحد. الله يسامحك. لا ليش؟ انا قصدي متين وحلو. طفي النار يقول ها؟ النار والله إيه. تسوي تش. مشحم. لا شوف، خنغص. اكلت واحد 22 كيلو صراحة لذيذ، واكلت واحد كذي يعني 10 كيلو وايد لذيذ. الظاهر عيل كل ما يكبر. لا يكبر وايد لازم يعني شيف 40 هذا يعني كل ما يكبر يكبر وايد ثقيل. هو شكله جيكر تحت الماي 40 هذا. الحين بشوفه فوق الماي تحت الماي. شنو طقيت؟ طقيت حرامه عاده بوشتها، لفيت وراي ولا هذا القش حوتي عرفته؟ لا والله عود؟ لا مو عود وايد، وين شاف؟ امتار 3 امتار شي. يا رب اشوفه. ما حصلته؟ لا ما شفته؟ لا ان شاء الله اشوفه يا رب. سكب 4 كيلو 5 كيلو. اوه قياس قياس كل اثنين مو واحد. قياس. هاي قلبي. يلا ان شاء الله ان شاء الله اشوفه. هو يحوس ما راح يروح بعيد ان شاء الله. يا رب يا رب. ما يروح مكان هذا while shark الحين تلقاه بشرط تحت يصعد لنا. حلو حلو حلو. يصعد ويا السكون ها؟ اي ممتاز ممتاز. زين شغالة. اسمع اي اسمع ايش صار ويا حمد. شنو الاكشن اللي صار بوليد؟ تخيلت السكن. اي والله. زين؟ كان نشوفه. تمام. شفته ويا ال whale shark. حلو ويا ال whale shark. حلو؟ حلو. نزل حمد، المهم كان يطق السكن. تمام. سوى السكن شيطان. كان يلف على ال whale shark. لف على ذيل ال whale shark. على ذيل ال whale shark. ما عليكم من ادسم. لف الداينيم والله العظيم، لف الداينيم على ذيل ال whale shark. اي والله. كان يدق سلف ال whale shark، كان يقول تقضب. كان يدوس. بس اشوى حمد ما شاء الله نبيه. على طول ما شاء الله. على طول طلع سكين كان يقص زين زين زين. اي والله الحمد لله. وراح الصيخ ويا السكن ويا ال whale shark. كفو عليك صح والله كان ذهب. راح السكين. كنت بصيد الحوت، كنت بصيد الحوت. راح والله يعني ما راح الا فوق وسوى كذي. ربط الموضوع كله. لا لا زين تسوي. خفت منه يعصب يقول لي وخر يعطيني كف عرفت؟ لا زين تسوي والله زين تسوي عافية عليك. كنت بصيد حوت. سوشي غصب صيده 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 هذا صيده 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 صيد الحوت صيد الحوت. قلنا نبي سكن مو حوت. والله طقيت السكن اللي بخاطر الريال الطيب هذا، بس المشكلة كان تحت الحوت. شلون لف على ذيل الحوت والحوت خذ البكرة وبيمشي وعصب سوى شيء قال شلي هذا ذيل. توهقت ترى، لا تسالني شلون ياني بسرعة هذا ال reaction، هذا ال reaction مال افلام مال افلام. طبعا التصرف صحيح 100% اللي سويته تبارك الرحمن. الحمد لله. وهم هذه يا جماعة هذه هم يعني فائدة ال buddy بعد الله سبحانه وتعالى. فائدة ال buddy انا فوق ومحمد فوق، هم ذهبنا سكاكيننا علشان لا قدر الله اذا مشت على حمد احنا نقص الداينيمه ماكو مشكلة. انت مو قاعد تقول انا وين بصورة؟ إيه؟ بشوفه؟ خاف بس شو اسمه هذا. كان يقول انا قلت له سكن سكن يعني الحوت السكن موجود. خليته على انه هو بيروح. كان نشوفك صيخي برا. اي صيخي برا. كان انزل وطقيت العود فيهم. شفت حجمه ترى زين. شفته هو هلالي. شفته تخيلته في اصفار وايد اشياء تخيلته. كان السكن يقول، كان الحوت يقول له حبيبي تعال خلينا نعلمهم الحين هذول. سبحان الله ارزاق. بس شلون الحظ انه لما تطق السمكة العادة ايش تسوي السمكة؟ تدم. اي صح، خاصة السكن يدم. طقيته كان يسوي كذي فوق ويلف، كنا قال حق الحوت تكفى خذني معاك، خذني فكني من هذيل تكفى. يلا الحمد لله مو مكتوب، ما عاد اهم شيء السلامة. الحمد لله رب والله أهم شيء السلامة. مستانسين، امور طيبة. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. يلا نشوف لنا مكان ثاني نغوص فيه، رقم كم نغوص الحين؟ حمود تنعده وياي، تنعده وياي. شلون طاق هنا تحتك؟ شوف انا وصلت 12.5. ايه كان طالع ولا تحت الراس، قلت ها ما وصلت له. ايه okay راس وايد وايد كلها الطق الحجر. اطق ما اطق، انزل زيادة بينحاشون، اطق ما اطق، كان اقول لي بخل اطق ان شاء الله احوش. لا حلو. ولا سبحان الله بالنص. ايه لا حلوة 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 حلوة، يعطيك العافية. الله يعافيك. عشان مو تقول ما صدت كان عيد. شنو جايب؟ هذه كان عيده ولا مو كان عيده؟ كان عيده. شو شلون طاقها بعد، شلون حايشها لا تقول لي. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. ارفع شوية. شوف شفت راس والله كلها من هالطقه. زين الحمد لله. خل اشيل الصيخ. جيبها مع الصيخ، انا اشيلها احمد. جيبها مع الصيخ. بحر الشوق، بحر الشوق، حول. هلا هلا. من هو؟ يا هلا يا هلا. شنو موقعكم من الاعراب؟ نقدر؟ شنو قال؟ شنو موقعكم من الاعراب؟ ولا فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. هذا واحنا بالماي بعد؟ شنو مكانك الاعراب؟ ايه اكيد احنا فاعل. فعلنا بالكنعده. اي نعم. سعود صدق ولا ما صدق؟ كفو. خلاص اصعد وانام صح؟ لا سوري تبي اوكلك بعد. يا رب لك الحمد، غصنا واستانسنا واستمتعنا وصار ويانا مواقف وتعلمنا اليوم خبره جديدة بعد. واللهم لك الحمد. نقدر نقول ختام الطلعة الحين. صيدنا، شوف صيدنا، نشوف صيدنا، الحمد لله يا رب. كم سنعده؟ ثلاث، يعني سنعتين وربع. هذه واحدة، هذه اللي صدتها انا، وهذه صادها ابو وليد. اما اللي صادها حمد. بس صراحة استفتح فيها وونسنا صراحة، الله يعطيه العافية. وباقي حلوة يوم باقي الصيد، يا رب لك الحمد. ها بعد حلوة يوم؟ ناسيها، كنت ناسيها هني. ناسيها مخباتك؟ ناسيها هني. هذه حمود اللي صايدها مو انت. تدري الصايد انت ولا ما تدري؟ شو صايد؟ خل اقول لك، خاف تنسى. حلويات ثنتين، هذه ايش فيها؟ ايش فيها صغرت؟ مبطلينها؟ هذه كانت مبطلين ثلاجه، خلي الشمس تطق السمك. كشت ها؟ كشت اي والله. بس للحين يعني الحمد لله يعني يا رب. ربي لك الحمد. ترى انا اللي فايز عليكم ها؟ اي انت من زمان. اي دير بالك، يعني اكبر واحد صدق انها صغيرة من قبل نطلع بس بحر. اكبر واحدة الحمد لله. قبل نطلع بحر يا ابو حمود. الله يعطيكم العافية. وياك. ايش فيها؟ سريع عاجل. الحين ابو حمود هذه مالتك مديتنا. اي انا كذي ما احب اصيد الا الكنعده اللي ما تسكر الثلاجة. نقص هني ولا شو نسوي؟ لا خلها كذي اللي ما تسكر الثلاجة، عرفتها؟ يعني كأنها كبيرة. قلت اليوم استفدنا خبره جديدة. اللي هي؟ انا استفدتها منك صراحة. شنو؟ اللي هي يوم الموقف اللي قصيت الخيط. اي نعم. الحبل مال الداينيمه. فجزاك الله خير طبعا انت. وياك. قواك الله. اكثر. لا بعيد. الله يعطيك العافية والحمد لله على السلامة. الله يسلمك. خوش موقف صراحة تعلمنا منه. الحمد لله يعني كانت رده فعل سريعة. اي مو يعني ما كنا ندرب عليها يعني. الحمد لله. عرفت؟ الحمد لله. هذا اللي ببالي. سريع. الحمد لله اني سويتها. هو اللي معلمك. لان في احتمال انه يعني هو اللي معلمك. ها اي هو قال لي ترى راح يمر الحين حوت. صدق لا. راح تطق السكن، راح يفر السكن على الحوت، طقها بسجن. الله يعطيكم العافية. الله يعافيك يا رب. قواكم الله، قواك الله ابو رقيب. طلعه طيبة والله. خليك. طيب الله يعطيك العافية ناخذه. ملا. هلا بالحبيب. الله يعطيك العافية. انت اللي يعطيك العافية. وقواك الله. جزاك الله خير. انا ودي والله كذي نركز على سالفة اليوم مالت حمد، يعني ايش رايك بالموقف؟ والله عجبني، والله بشكل عام عجبني. تصرف ممتاز، خاصة عقلك ما يكون واعي 100% تحت الماي او وقت المشكلة يعني. لا اي ما تفكر انك تسحب سكين وتاخذ يعني ترى ايش عقبه الا ابي سكن، الا ابي سكن ذبحنا، خلانا ننزل حق السكن تحت الحوت. اي وطقه يعني جزاه الله خير يعني، بس خيره. الحمد لله. اي والله اهم شيء استانسنا. يا رب لك الحمد، اهم شيء السلامة بعد. اي والله جزاكم الله خير وخوش طلعت. الله مشكورين والله. فنقول وصلنا لنهاية طلعتنا اليوم، يا رب لك الحمد. الحمد لله توفقنا وصدنا واستانسنا واستمتعنا، كل هذا شنو؟ كله بالحلال، وكل هذا شنو؟ هواية من الهوايات اللي انت ممكن تسويها. هوايات قلت لكم مرة، قلت لكم اياها وايد. عطنا من الهوايات بارك الله فيك ملا. والله كثيرة جدا، اهم شيء ما تقعد البيت ومقزرها دوانيه قاعد بس ما عندك شيء. سو اي شيء، عندك المباحات كثير، واذا كانت مستحبات هذا شيء طيب. فانت قاعد ما عندك شيء، هذه مصيبة كبيرة. اعرف انك انت ما عندك اي شيء. والافضل تكون الهواية حركية. حركية اكيد لا شك، مو هواية يعني قاعد بالكرسي. اهم حلوة هذه يعني تعجبني، يعني واحد عنده هواية وهو قاعد ما يخالف، يعني حرفي يشتغل وهو قاعد ما يخالف. بس اذا انت تطلع وتتحرك هذا وايد افضل، بدال لا تكون يعني بس قاعد بمكان واحد. الله يعطيك العافية. قواك الله حبيبي. نشوف الصيد. نشوف الصيد؟ شوف الصيد، ليش ما نشوف الصيد؟ والله ما شفته. شوف الصيد. صدق؟ شفت هذه اكبر واحدة انا صدتها، تخيل. اوه ما شاء الله. حبيبي فايز عليكم، لا تسولف. نشوفكم على خير فيديوهات ثانية باذن الله عز وجل وطلعات ثانية. عسى الله يوفقنا وياكم لكل ما فيه الخير. لا تنسون دعم القناة، like و subscribe، وقواكم الله. نشوفكم على خير. سلام عليكم. القمرة سبحان الله شحالاتها، والمايه دهنه، سبحانك يا رب، منظر عجيب. الحمد لله يا رب وصلنا على خير. بس يا جماعة تبارك الرحمن، حمد مصور لقطة، انا بالنسبة لي هذه تعتبر لقطة ناشونال جيوغرافيك عالمية. بوريكم اياها. فلوس؟ تدفع ولا ما تدفع؟ تدفع. والله بحط لكم ان شاء الله اللقطة اللي مصورها تبارك الرحمن، خيال. ما مو الحين طبعا اللقطة شهر كم؟ 3 واول 4 شيء كذي. اي موسم التونه هنا عندنا بالكويت، بداية موسم التونه. فبوريكم اللقطة ان شاء الله. يا جماعة هذه اللقطة انا اللي ابيها منها شنو؟ هذه لا مو هذه. ها؟ ايوه هذه انا اللي ابي اللقطة من اللقطة، مو التونه، انا ابي الحيتان. شوف الحيتان تبارك الرحمن، خيال جدا.